شنو بيبي اليوم؟ هلا هلا هلا، طاق السترة اليوم، طاق الله يستر من هاي السترة. وين اليوم؟ علي من سترة ومناظر، هي ليسا نايمة. على من لابس برتقالي؟ برتقالي على مو حلو. لا والله. والله. شكو اليوم هنا جاي منطقتنا؟ انت شكو هنا؟ شكو انا هنا جايبني بقاعي. تبني بقاعك؟ ايه. ايه والله، بس اخذت يمي. اخذت يمك بصفوك. يا رب الحظ، وانا شارد منك. شنو شارد مني؟ وانا- انا اخذت بصفوك. بس لا. لا تشوف طقيت السترة وهاي بنيت لي قاع شكبرها. والله احسن لك. ولا شنو؟ احسن لك، انت كنت يوميا بمكان والصرفين، ساعة جابت لي محبس، ساعة ما شو تجيبين. صرت جواري. وعزايم. هلا بيك. شفت شلون قاع؟ إيه، مرتبه؟ قاعك؟ انا قريبه. لا اني ذاك مالتي. بيش اشتريته؟ انت بايش اشتريتي؟ لا انت بيش اشتريته؟ انا اشتريت من مكتب القمر، شلون ناس معدلين ايه وسهلوا لي بالسعر، سعر مناسب. ايه. ورحت بصمت بالمحكمه مال الشعب. زين، وحاولوا لي اياها، طابوا 25 صارت باسمي. اقول لك ليش ما شفتك من بصمت؟ غرار رحت بصمت. انت منين اشتريتي؟ هي هم من مكتب القمر. صدق والله؟ والله العظيم. عمي ناس طيبين هذولي وثقه، امانه الله. غير ناس تحلف بيهم. صلوات على محمد. عمانه وين كنت هناك؟ ايه. الله وكيلك. هسه خدمات شوف. ماكو كان. صلوات على محمد، هذا تبليط تنامين علي. إيه. ومي، كهرباء، مجاري، full بعد خدمات. كهرباء تخبل بعد تبليغ. هذا المجمع السكني. هذا المجمع السكني. اقبالك. بابا هي متى تطور الامور ناخذ بالمجمع السكني واحد وصف ولا؟ رجان راح تقعدين. إيه. لا ضينك ساعة داق الباب وطالبه شيء. باوع رجان انا راح اسكن وانت راح تسكن. إيه. ما راح تقعد هاي القعدة وكل ما افوت تذب لي كلام. لا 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 ما اقعد. شنو حداد لابسه مناظر؟ بالسلامة. اريد الكل يصير جواريني، مو بس انور جواريني، عنواننا يكون ببوب الشام قرب الاقواس.